السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا ان شاء الله هذا الجهاز هذا ديال البلوتوث لين بي 3، فغادي نحاولوا نقوموا بالتصليح ديالو. اذا كما كنشوفوا هذه هي البطاريه، غادي نقوموا بالفحص ديالها باش نشوفوا واش صالحه للاستعمال ولا لا، ولا هي اللي فيها المشكل وهي اللي وقع عليها التلف. اذا كيف ما خدنا في الحلقات السابقه، فعندنا البطاريه ديال الليثيوم وعندنا هاد البورده هذه ديال شحن البطاريات ديال الليثيوم تي بي 4056. فعندنا نفس الطريقه، عندنا هنايا بي ناقص فهي دوزناها للسالب ديال البطاريه، وعندنا هنا بي زائد فدوزناها للموجب ديال البطاريه. اذا ما غادي يبقى لنا الا ناخذ هاد السالب ديال البطاريه نربطوه مع السالب ديال البورده ديال الجهاز ديالنا، والموجب ديال البطاريه هو هذا، فاحنا غادي ندوزوه للموجب ديال البورده. اذا بعد ما ركبنا البطاريه الجديده ديال الليثيوم مع البورده، فغادي نحاولوا نجربوا الجهاز ديالنا واش خدام بشكل جيد ولا لا. غنقوموا بالتشغيل. Bluetooth mode. اذا بعد ما سمعنا الاشاره بان وقع ربط بين الهاتف وبين البورده، غادي نجربوا. اذا كما كنشوفوا فهو الجهاز ديالنا كيشتغل بشكل جيد. اذا اللي غادي يبقى لينا هو اننا نقوموا بالتثبيت ديال هذه البطاريه هذه داخل الجهاز، وغادي نقوموا بانشاء واحد الثقب اللي غادي يكون مناسب لهاد البورده هذه ديال تي بي 4056 باش نقوموا بشحن البطاريه. اذا فكما كيبان لنا فهاد الموضع هذا فهو تيبان مناسب للبطاريه، كنشوفوا على انه كياخذ نيت الشكل ديال البطاريه ديال الليثيوم. اذا نقوموا بالتجريب. كما كنشوفوا فهاد الموضع هذا فهو مناسب جدا للبطاريه ديال الليثيوم. غادي نحاولوا نوضعوا البطاريه ديال الليثيوم هنا في هذا المكان، ومن بعد غادي نشوفوا ونديروا نقوموا بانشاء واحد الثقب هنا باش نقوموا بشحن البطاريه ديال الليثيوم باش نوضعوا هاد البورده هذه في المكان المناسب لها. اذا بعد ما قمنا بانشاء الثقب هنايا كما كنشوفوا، فاحنا غادي نحاولوا نقوموا بالتثبيت
البطارية ديال الليثيوم باستعمال هذا اللصاق هذا ذو اتجاهين اولا دبل فاس باش نثبتوا القطعة ديال الشحن هنا في المكان ديالها. اذا بالنسبه للشحن فهو عوض فهو كان كيتشحن من هذه البلاصه هذه كما كنشوفوا دي سي دايركت كورون من هنا، فحنا لغينا هذه والبلاصه ديال الشحن اللي ولات هي هذه هي اللي فيها هذيك البورده ديال الشحن. اذا بالنسبه للشحن فهو كنقوموا بالربط ديال الشحن بهذا الشكل. كنشوفوا انه عندنا هنايا واحد الليد احمر، ففي النهايه ديال الشحن فغادي يكون عندنا الليد باللون الازرق في النهايه ديال الشحن. اذا كما كنشوفوا فها هو الجهاز ديالنا قمنا بالتصليح ديالو. اذا البطاريه القديمه كما قلنا هي هذه اللي حيدنا. اذا غادي نحاولوا نقوموا بالتجريب ديالو. Bluetooth mode. اذا احنا سمعنا الاشاره ديال الربط بين الهاتف وبين الجهاز. اذا كيف ما كنشوفوا فهو كيشتغل بشكل جيد. احنا درنا بوز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.